الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. اليوم إن شاء الله جينا نلخص الجزء الثاني من شي فيديو اللي هو تيرموديناميك. فور تاعنا اليوم هو تيرموديناميك. لخصت كاع الكور في هذا الطابلو. هنا في التيرموديناميك عندنا 4 ترانسفورماسيون ايزوبار، ايزوكور، ايزوتيرم وادياباتيك. يقولوا ادياباتيك معناتها لي سيستيم ايزولي، يعني النظام معزول. مثلا الكالوريمتر نظام معزول، الثرمو النظام معزول فيها راح يكون لا شالور لو كونتيتي دو شالور Q إيكالا زيرو. إيزوبار يقولوا إيزوبار معناتها P كونستون. P كونستون عندها هذه القوانين. P كونستون يعني T1 على V1 تساوي T2 على V2، يعني لو ترافاي إيكالا موان P الانتجرال تاع دي في من في 2 في 1 في 2، يعني انه لو ترافاي ايكالا موان بي في 2 موان في 1، وهذوما في ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل اذا حتكون عندنا موان بي في 2 موان في 1 فوا في 2 موان في 1، يعني لو ترافاي تاعنا حيكون ايضا لو ترافاي تاعنا عنده زوج قوانين في بي كونستون، موان ان ار في تي 2 موان تي 1. كيو الكونتيتي دو شالور كيو راح تكون تساوي كيو لي بي تساوي ان سي في دلتا تي اللي هي دلتا اش. مثلا في ليكزو تاعنا كيعطينا المعطيات يقول لك من ترانسفورماسيون 1 لترانسفورماسيون 2 عندنا الكيو تساوي دلتا اش. فاسيلمون حنعرفو بلي رانا في الترانسفورماسيون ايزوبار معناتها بي 1 تساوي بي 2، ونقدر نجبد تي وكامل على حساب المعطيات. دلتا او تساوي ان سي في دلتا تي. راح نروحو لإيزوكور. إيزوكور معناتها في كالا كونستون، يعني بي 1 على تي 1 تساوي بي 2 على تي 2. في كونستون يعني دي في تساوي زيرو، لأنه ما نقدرش لو كان نجي نشتق عدد 3 هو زيرو، نشتق عدد ثابت هو صفر. parce que le dérivement du nombre constant égale à 0، يعني نشتق عدد ثابت هو صفر، dv égale à 0، يعني لو ترافاي يساوي صفر. لأنه علاه العمل مشتق تاعو أو العمل متعلق بمشتق الفي، بما أنه الفي راهو صفر يعني هذه حتروح بالصفر، إذن حيكون العمل تاعي حيكون صفر. في هذه الحالة حتكون عندي الكيو تساوي دلتا او، يعني ان سي في دلتا تي، والدلتا اش حيكون يساوي ان سي بي دلتا تي. ايزوتيرم تي كونستون، يعني le travail égale à moins P l'intégrale dV delta E تساوي NCV delta T P1 V1 تساوي P2 V2 دلتا H تساوي صفر. يعني إذا طالك في ليكزو تاعنا معطى يقولك دلتا H تساوي صفر ولا طالك P1 V1 تساوي P2 V2 تعرف ديريكتيمون بلي راك في إيزوتيرم. adiabatique le système de transformation adiabatique du système isolé. P1 10 puissance alpha, la gamma, V1, c'est P2 10 puissance alpha, V2. P 10 puissance alpha moins 1, T 10 puissance alpha, c'est P2 10 puissance alpha moins 1, T 10 puissance alpha. Le delta H هو NCV, NCP, delta T. هذا ما يتبدلش NCV, delta P, delta T. W أو دلتا E تساوي العمل لي ترافاي، يعني في المعطيات إذا طالك دلتا E تساوي لي ترافاي راح تكون ديريكت تقولهم لي ترانسفورماسيون ادياباتيك. دلتا E تساوي ان سي في تي او موان تي 1، يعني العمل في سيستم ترانسفورماسيون ادياباتيك ان سي في تي 2 موان تي 1. الجاما هي سي بي على سي في والكيو تساوي صفر. عندنا ايضا سي بي على سي في تساوي جاما، وعندنا ايضا سي بي ناقص سي في
تساوي R. هذه معطيات حتساعدنا بزاف إذا ما طانش في ليكزو سي بي و سي في باش نجبدو منهم. الرسم لكل اكزو تاع الترموديناميك حيقولك ديسيني المعطيات اللي طاهم لك في مخطط كيما هذا. المخطط تاعك يكون عندك خط بهذا الشكل، بمجرد النظر اليه حتشوف باللي البي راهو كونستون يعني ايزوبار، هنا الفي راهو كونستون يعني ايزوكور. كي يولي بهذا الشكل حيكون عندك ترانسفورماسيون ايزوتير او عفوا ادياباتيك.